الارقام: محمد صلاح يدون اسمه بين عظماء الدوري الانجليزي. سجل المصري محمد صلاح نجم ليفربول رقم تاريخي بعد تسجيله الهدف قدام ارسنال من قمه الفريقين في البريمير ليج، وانضم الى قائمه افضل 10 هدافين في بطوله الدوري. محمد صلاح انقذ ليفربول من هزيمه مؤكده في الانفيلد، ليبقى الوضع ابو الكباتن كما هو عليه. ارسنال في الصداره والريدز الثاني في ترتيب الدوري، وتجاوز محمد صلاح مايكل اوين هداف الكره الانجليزيه وليفربول السابق في قائمه افضل 10 هدافين في الدوري الانجليزي بعد ما رفع رصيده التهديفي ل 151 هدف. واللقطه دي الصراحه انا شايفها ضربه جزاء، فانت ابو الكباتن شايفها ضربه جزاء ولا لا؟ بديل قلبه في ريال مدريد يتعرض للاصابه وهيغيب 4 شهور. كان من المؤكد تصعيد لاعب ريال مدريد الشاب مارفل لتعويض غياب ديفيد قلبه، واللي اصيب بقطع في الرباط الصليبي خلال مواجهه فياريال بالدوري الاسباني. مارفل مدافع اكاديميه ريال مدريد اتعرض هو كمان لاصابه بس عضليه، وهيغيب لمده 4 شهور عن الفريق. ريال مدريد اخذ عين، وده طبعا وضع انشيلوتي في ازمه، لانه هيواجه صعوبه حاليا في تعويض الغيابات في الخط الخلفي. ناتشو هيلعب جنب روديجير في الفتره اللي جايه في خط الدفاع من غير وجود بديل تاني على الدكه، وده ممكن يخلي النادي يضطر يتعاقد مع صفقات تانيه في السوق الشتوي. 3 اسباب تجعل عوده فاران الى ريال مدريد ممكنه. جدل كبير حاصل بخصوص احتمال عوده النجم الفرنسي فاران الى ريال مدريد خلال فتره الانتقالات الشتويه اللي جايه، وده من اجل تعويض المصابين في خط الدفاع في ريال مدريد. في 3 اسباب ممكن تخلي عوده فاران الى ريال مدريد ممكن. رقم 1: رغبه المدرب كارلو انشيلوتي في التوقيع معاه من غير ما يفكر ابو الكباتن في اي خيارات تانيه. رقم 2: موافقه بريز رئيس الملكي على مقترح انشيلوتي. رقم 3: ان اللاعب مش ممانع ابدا، مرحب جدا انه يرجع تاني لفريقه السابق، وخاصه ان علاقته مع المدرب تين شوكي مش ولا بد، فهو عاوز يخلص من مانشستر يونايتد وقرف تين هاج. مفاجاه في سعر ستره ريال مدريد الفاخره في دوري ابطال اوروبا. وصل ريال مدريد لثمن نهائي دوري ابطال اوروبا هذا الموسم، ومن المقرر يا ابو الكباتن انه هيواجه لايبزيج الالماني. كشفت صحيفه ماركا عن سعر الستره اللي هيرتديها لاعب ريال مدريد والمقدمه من شركه زيجني، واللي بلغت سعرها 950 يورو، وتعد تلك الستره واحده من الاكثر تميزا في السوق، ويبلغ سعرها بالكامل 4750 يورو. عقبالك كده ابو الكباتن لما تجيب ستره زيها. عرض ضخم من بايرن ميونخ لضم اراخو. ذكرت صحيفه موندو ديبورتيفو الاسبانيه بان نادي بايرن ميونخ الالماني على استعداد انه يقدم عرض بقيمه 100 مليون يورو لبرشلونه من اجل الحصول على اللاعب الاورجواني رونالد اراخو، وبيخطط البايرن انه يقدم عرضه لبرشلونه في الصيف المقبل. وضع الفريق البافاري اراخو على راس اهدافهم في الميركاتو في الصيف المقبل لتعزيز صفوفه، ولكن القرار النهائي سيكون بيد اللاعب. اوزيل يسخر من نجم هوليوود بسبب نادي ارسنال. يا اخي رغم كل اللي عمله نادي ارسنال في اوزيل الا انه بيدافع عن النادي. الممثل الامريكي المشهور ليوناردو دي كابريو اتسال عن ايه رايك في نادي ارسنال، والمفاجاه ابو الكباتن انه قال هو مين ارسنال ده؟ لا والله. ليرد عليه مسعود اوزيل لاعب نادي ارسنال السابق على حسابه على اكس، وكتب ارسنال نادي كره قدم كبير عمره اكبر من 25 عام، فازاي هيعرف؟ في رساله طبعا للسخريه منه، لانه في وقت سابق كان دخل في علاقه جديده مع احدى الفتيات والبالغ عمرها 25 عام، وده اللي خلى اوزيل يسخر منه. ولقطه جميله من جمهور النادي الاهلي العظيم في كاس العالم للانديه. مبروك للنادي الاهلي المصري الميداليه البرونزيه الرابعه في كاس العالم للانديه. جمهور الاهلي دايما بيدي الناس دروس في الوفاء والتشجيع، والنهارده في الاخلاق. جمهور الاهلي اليوم يقوم بتنظيف ملعب الامير عبد الله فيصل بعد المباراه دي. انا اشوفها كانت رد قوي جدا على بعض الناس اللي كانت بتقول منع جمهور الاهلي يدخل السعوديه اصلا لانه بيخرب الاستاد، وجابوا فيديوهات قديمه. فجمهور الاهلي النهارده بيرد عليهم. مبروك للنادي الاهلي المصري الميداليه البرونزيه الرابعه في كاس العالم للانديه. النادي الاهلي هو الاكثر تتويجا للبرونزيه عالميا. النادي الاهلي هو اول فريق عربي وافريقي بيحقق 10 انتصارات في كاس العالم للانديه. المارد الاحمر يثأر الافريقي امام اوراوا الياباني في كاس العالم للانديه. اوراوا هزم النجم الساحلي في 2007 وفاز على الوداد بنتيجه 3-2 2017. ومانشستر سيتي ابطال كاس العالم للانديه. نادي الشباب السعودي يرغب في التعاقد مع زيزو بهذا المبلغ. كشفت مصادر صحفيه عن القيمه الماليه اللي بيرغب نادي الشباب في دفعها لنادي الزمالك من اجل التعاقد مع النجم احمد سيد زيزو خلال فتره الانتقالات الشتويه اللي جايه. المصادر وضحت ان الشباب مستعد لدفع 8 مليون دولار من اجل اتمام الصفقه في اسرع وقت ممكن. بس الاكيد يا ابو الكباتن ان مهمه الشباب مش هتكون بالسهوله دي، واي زملكاوي بيتفرج عليا هيكون عارف ليه، وده نظرا لاهميه اللاعب وقيمته الفنيه الكبيره داخل نادي الزمالك. وهل نادي الزمالك اصلا هيوافق يبيعه ولا لا؟